السلام عليكم اخواني اخواتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم اليوم شقه للبيع في مدينة الدار البيضاء. الشقة ديال اليوم جات كتواجد في الديور ديال الاستفادة، المشروع السلام واحد. المهم اللي ما عرفش هذا المشروع السلام واحد فين جا، راه جا قريب من اناسي. المهم الموقع ديالو زوين، قريب لكم داك الطوبيس، الطاكسيات، المدارس، محلات تجارية، المسجد، موقع زوين، كلشي قريب لكم. هاد الشقة جات كتواجد في الطابق الثالث، فيها 84 متر وعندكم حقكم في السطح. المهم السطح ما مسقفش، ولكن عند داير المقسوم، السطح مقسوم على 3، عندكم الباب ديالكم. الا بغيتو تسقفوا وتسقفوا، عندكم الحق تسقفوا وتكريو كاع، ماشي مشكل. المهم كاع اللي بغى هاد الشقة يشريها ويكريها، يستثمر فيها فلوسو، راه مزيان. بالنسبة للشقة غادي تكريها بواحد 1900 درهم، والسطح غادي تكريه بواحد 1200، 1300 درهم، راه تقريبا عندك واحد 3000 درهم تما كاين. والثمن ديال الشقة راه الثمن ديالها مناسب، 31 مليون وقابلة للتفاوض. المهم اللي بغى يجي يشوف الشقة مباشرة ما عليه إلا يتواصل معايا في الرقم الهاتف 06 64 43 97 65 باش تجيو تشوفوا الشقة مباشرة. واسمحوا لي ما قدرتش نجيب لكم فيديو ديال الشقة، حيت مازال ما ساليش باش غادي نمشي ندير لها فيديو. قلت المهم، ندير لكم غير صورة ونقربكم من الموقع ديال الشقة ونعطيكم الثمن ديالها. المهم واللي بغى يجي يشوفها راه يجي يشوفها مباشرة أحسن، مباشرة غيكون باش تعرفوا الموقع فين جات. المهم راه كنتوفر على شقق آخرين للبيع في مشروع السلام واحد في الديور ديال الاستفادة. كاين الأثمنة ابتداء من هاد الثمن هذا حتى ل 45 مليون. المهم راه المشروع تبارك الله، اللي بغى يستثمر فيه فلوسو راه مازال باقا الغفلة تما كاين. كيكون عندك السطاح كتكري الشقة، الدار كتشريها غير بواحد الثمن رخيص وكتدخل منها بزاف ديال الفلوس. المهم مزيد من المعلومات تواصلوا معايا.